بلش الشتاء وبلش البيع الكبير. نيهاو عليكم. اليوم هذا يا اخوان منتج رابح بالمطلق. احنا بعنا منه كتير بالصيف، بس طبعا بعناه كلياته نفس ال material بس بدون بطانه. تمام. اليوم هذا عملوه اخواننا الصينيين ببطانه، اشي طبعا الوان كلياتها احنا نحكي لها الوان فرايحي، كيف اصفر وبرتقالي وازرق وحركات. تمام. هذا منتج ببيع كويس. هلا الموسم تبعه، هلا موسم الشتاء، موسم الهدايا والكل. يا اخوان ما تستغربوا، بدول اوروبا عادي انهم يهدوا بعض زي هيك، فعادي انكم تسدوا على موسم الهدايا وتبيعوا. اعملوا له store حلو احترافي. اذا ما بتعرفوا اكتبوا لي في التعليقات، بنخلي ال team يعملوا لكم بمبلغ، بما انكم المتابعين الحلوين المرتبين، خلي ال team يعمل لكم باسعار حلوة. ما تنسوش انه احنا كمان بنعمل صور وفيديوهات مرتبه احترافية لل products. اكتبوا لنا في التعليقات، تابعونا اذا بدكم تعرفوا منتجات رابحه جديدة.